السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نصاوبوا اسهل والذ سلطة تقدروا تصاوبوها في هذا الصيف. تبعوا معايا الطريقة ديال الوصفة حتى الاخير. هنايا غادي ناخذوا طنجره نديروا فيها الماء ونخليوه حتى يغلى، غادي نزيدوا المليحه وريقات سيدنا موسى، شوية ديال الزيت نباتيه، وغادي نضيف les pâtes ديالي. كيف ما كتشوفوا انا اختاريت اليوم ندير هذا النوع ديال les pâtes اللي كيكون صغيور، فانتوما يعني تقدروا ديروا اي نوع بغيتو. من بعد ما كيتسلقوا لينا وكيبردوا مزيان غادي نديروهم في واحد le bol، وغادي نزيد ليهم جزرة وحده محكوكه رقيقه، غادي نزيد الزيتون مقطع، وغادي نزيد maïs، وغادي نزيد كذلك الطون. صافي غادي نخلط الخليط ديالي مزيان حتى يندمجوا ليا المكونات كاملين اللي ضفنا مع les pâtes، وغادي نسمو بشوية ديال المليحه وشوية ديال الابزار. تقدروا تزيدوا هنايا المايونيز وتخلطوا يعني السلطة ديالكم كاملة. انا ما كيبغيوه لياش وليداتي، فخليت حتى الاخير ودرت غير خطوط من الفوق كيف ما كتشوفوا معايا. كنتمنى ان شاء الله الى عجبتكم الوصفة تخليو ليا like، واللي ما مشتركش في القناة يشترك، والى فيديو قادم ان شاء الله.